الله ولعبت معاك يا دولة، وكمان بقالك سواك. صحيح، هتبص لواحد زبالة زي لي. فضل يا ست الكل. اركن العربية يا جاد، وما تروحش بكرة شركة ضيا بيت تاني، ما تهوبش ناحية الشركة. انت من هنا ورايح تشتغل معايا انا سواق، وبتلات اضعاف مرتبك، فاهم ولا لا؟ فاهم طبعا، وحد يكره الخير يا ست الكل. كده كده سي عبيدة هينطرني من الشركة، من ساعة ما عرف ان انا بسوق بحضرتك وهو مش طايقني. ده اول امبارح قابلني في الشركة وزغدني في كتفي وقال لي خلي ست هانم بتاعتك تبقى تنفعك، ولما ضيا بيه يوصل. ضيا بيه يوصل؟ ما قالكش امتى؟ ما قاليش. ماشي، ولا يهمك منه، اعلى ما في خيله يركبه. يلا نزل العربية الجراج وطلع لي الشنطة. حاضر يا ست الكل. دولة، هو انت لسه بتراقبني يا شحتة؟ هو انا اقدر استغنى عنك يا ست البنات؟ مبروك عليك الجنة اللي ربنا كتبها لك على الارض. ده من رضا ربنا علي، الحمد لله. جنة ربنا بيسكنها الناس الصالحين، انما انت هجرت الكمونية وسكنتي ورا الاسوار العالية مع رجال الاعمال والناس الهاي لايف. الكمونية كانت ماضي زي اي ماضي عدى في حياتي، زي الحاج خميسة ابو ليلى ومراته وايام وسط البلد. الدنيا بتتغير يا شحتة، حتى اللي كنت بتفكر في زمان على انه ممكن دلوقتي خلاص بقى مستحيل. ما انا عارف انه بقى مستحيل. الله، طب لما انت عارف انه بقى مستحيل، ايه لازمتها الوقفة في الشوارع دي قدام الناس؟ مش خايف الناس تتكلم عليا؟ لا، الناس هنا ما بتسألش، الناس ملهاش دعوة ببعض، انت بس اللي واخدة على سير والحارة. لا ظريف قوي. ماشي، ايه اخرة اللي انت بتعمله بقى؟ انت ايه يا اخي، ما بتيأس؟ صدقيني لو قلتلك انا قست، لولا الدنيا هتبقى وحشة من غيرك كنت قتلتك وخلصت منك وتعلقت على حبل المشنقة، وانا راضي بنصيبي ومبسوط. طب وانت جاي النهاردة ليه؟ في ايه يا شحت، ما ترد، اتخرست ولا ايه؟ لاني ما بقدرش ما اشوفكيش، باجي اكرهك ما بعرفش. والله انا عندي كرامة، مش عارف انا بذل نفسي ليكي ليه، زي ما اكون مدمنك. جرى ايه يا شيخة؟ انا فاهمة انك بتحبني يا شحت، ومتأكدة انك بتحبني من قلبك، وانت ياما كنت صاحب افضل عليا، بس المشكلة بقى في قلبي. معاصم، عارف يا دولت، عارف، ما تكمليش. طب يا ترى بقى انت مسامحني يا شحتة؟ انا راضي بالمقسوم، بس عندي امل تعرفي في يوم مين اللي حواليك، مين اللي بيحبك اكتر من نفسه. تصدق يا شحتة، انا كنت شاكة انك لاسع ومجنون، النهاردة بس اتأكدت. ما انا بحبك يا دولت، بحبك اكتر من نفسي. بقولك ايه، انت سمعت قبل كده اغنيه الحب من غير امل؟ اسمع معاني الهبل.